السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب جامعة الملك عبد العزيز كلية العلوم. اليوم إن شاء الله معانا اللي هو السكند إكزام ماس 110. الموديل إيه يا جماعة؟ عندنا أربعة اللي هو A و B و C و D. اخترت منهم إيه؟ هو طبعا الأفكار كلها زي بعضها، ولكن إن شاء الله تعجبكم الفيديو. أول سؤال بيقول يا جماعة أوجد ليميت عندنا إكس تربيع ناقص 16 ناقص 64 على إكس ناقص 8. لو عوضنا تعويض مباشر، لاحظ عندك كده عوض كده مباشر يجيلك إيه؟ 8 تربيع ب 64، يبقى 64 طرح 64 هيدينا صفر. طبعا تحت 8 يا جماعة ناقص 8 يعني صفر على صفر، إحدى حالات عدم التعيين. في الحالة دي يا جماعة هعمل إيه؟ هنحاول نخلص من عدم التعيين ده إن أنا أحلل البسط. البسط يتحلل إلى فرق بين مربعين إكس ناقص 8 وإكس زائد 8 يا جماعة، والمقام إكس ناقص 8. طبعا دي تروح معانا خلاص، يبقى عندي في الآخر ليميت الإكس زائد 8 لما الإكس تروح لمين؟ ل8. هنا عرض مباشر يا جماعة، يبقى 8 زائد 8 يدينا كام؟ 16. السؤال التالي ليميت، إذا كان يا جماعة بيقول لي إف ليميت إف أوف إكس على إكس بتساوي 3. طبعا عندي الليميت أقدر أوزعها بسط ومقام، يعني هي نفسها يا جماعة. هنا أقول له إيه؟ هتساوي ليميت إف أوف إكس على ليميت إكس. في الحالتين إكس راح لمين؟ لاتنين. تمام كده؟ طيب هنا شاف في المقام أقعد مباشر، يبقى ليميت إكس بس أقعد مكان إكس باتنين بيساوي 2، يبقى ليميت إف أوف إكس على 2. طبعا كله بيساوي كام؟ قال لك قال بيساوي 3. عايز أجيب ليميت إف إكس بتساوي كام؟ اضرب ضرب تبادل يا جماعة، 2 في 3 بكام؟ ب6. يبقى ليميت إف أوف إكس فقط هتساوي 6. السؤال الثالث دالة كسرية يا شباب في جذر المقام. أول شيء تعمله هحاول أعوض معاه مباشر. شوف التعويض المباشر هيجيب لك إيه؟ يلا البسط هيبقى 2 زي ما هو، المقام 2 ضرب 3 ضرب صفر بصفر، زائد 4 بجذر 4 مرة الجذر 2. طبعا جذر الأربعة اللي هو الاتنين يا جماعة زائد 2، يعني 2 على 4 من الآخر، يعني هتساوي كام؟ هتساوي نص. أختار النص. السؤال 4 سبوز ليميت اوف اكس بتساوي 5. هو قال لك بنفسه خلاص ليميت اوف اكس يا جماعة عند اكس بتساوي سي، لما تقرب من السي بتساوي 5. والجي اكس ليميت جي اكس بتساوي سالب 2، نفس النقطة برضه عند اكس بتساوي ايه؟ أو اكس بتقول إلى السي. اوجد ليميت 2 في اكس في جي اوف اكس. هنا هنوزع الليميت على الكل، يعني هي نفسها هتساوي يا جماعة هتساوي ليميت 2 مضروبة في ليميت الاف اوف اكس مضروبة في ليميت الجي اوف اكس. جي اوف اكس طبعا كل الحالات اكس رايحة لمين؟ اكس رايحة للسي. الأولى يا جماعة دالة ثابتة بتساوي 2 زي ما هي، 2 ضرب ليميت اوف اكس بتساوي كام؟ هو قال لي بتساوي هنا 5. ليميت جي اوف اكس بتساوي كام؟ سالب 2. اضرب كله في بعضه يا جماعة، يبقى سالب 10 في 2 بسالب 20. السؤال الخامس بيقول يا جماعة اف اوف اكس دالة اف اوف اكس أكبر من 4 اكس ناقص 9 وأقل من اكس تربيع ناقص 4 اكس زائد 7، والدالة اف اوف اكس أكبر من ناقص صفر، دالة موجبة. تمام كده؟ واللي الليميت هتساوي ايه؟ طبعا عشان النهاية تكون موجودة يا جماعة لازم النهاية اليسرى تساوي النهاية اليمنى. واضح كده؟ فأنا هقعد في اليمين مثلا، اليمين أهو يا جماعة طبعا أكبر من يعني اليمين، نحط مكان إكس 4. 4 في 4 16 ناقص 9 يعني هتساوي كام؟ 7. طب النهاية اليسرى اللي هي دي يا جماعة، نحط مكان إكس برضه 4. 4 تربيع ب16 ناقص 4 في 4 ب 16 زائد 7، طبعا راحوا مع بعض هيساوي كام في الآخر؟ 7. تبقى النهاية اليمنى بتساوي إيه؟ بتساوي النهاية اليسرى، إذا النهاية بتساوي كام يا جماعة؟ 7. زي ما قلنا شرط وجود النهاية إن النهاية اليمنى تساوي النهاية اليسرى، ده الشرط يا شباب. غير مين؟ غير شرط الدالة تكون كونتينووس متصلة. إيه هو شرط متصلة؟ إن كل النهاية اليمنى بتساوي اليسرى والدالة تكون معروفة على نفس النقطة. طب هنا كلها يا جماعة إيه؟ ليميت لما إكس بتساوي صفر الدالة كلها. لو عوضنا مباشر يا جماعة بصفر هيبقى صفر صفر صفر، يعني هتساوي صفر على صفر، عدم تعيين. طب هنا أعمل إيه؟ آخد مشترك الإكس، ناخد الإكس يا جماعة مشتركة ونشوف هتساوي ليميت
لما اخد اكس مشترك اصبحت دي اكس تربيع زائد 12 اكس تربيع تبقى اكس ناقص 5 بس اكس راحت، وتحت يا جماعة 5 اكس. هناخد مشترك عند اسحب ده مع ده راح مع بعض، عوض كده مباشر اكس بتقول الى صفر، يبقى هنا صفر يا جماعة، ده صفر زائد صفر ناقص 5 البسط فوق سالب 5. المقام كام؟ المقام موجب 5 اللي راحت خلاص هيدينا سالب 1. يبقى في مسألة يا جماعة النهايات أول شيء أعمله إن أنا أحاول أعوض مباشر. طيب السؤال رقم 7 ليميت يا جماعة 1 على إكس ناقص 12 بتساوي كام؟ هل هي نوت إكزيست ولا صفر ولا 12؟ طبعا دالة اسمها دالة إيه؟ دالة المقلوب. كيف رسمتها يا جماعة؟ أجيب الأول اللي هو الفيرتيكال اللي هو الدالة اسمه يا جماعة معلش أنا آسف، خط التقارب الرأسي. تمام كده؟ خط التقارب الرأسي عند إكس بتساوي كام؟ عند إكس بتساوي موجب 12، ده اللي عندها غير معرفة. واضح؟ بتيجي ترسم بالمنظر ده كده، اعتبر مثلا هنا ولتكن هنا 12 يا شباب، ده بعتبره خط تقارب رأسي، ده اللي عنده طبعا غير معرفة. رسمتها عاملة ازاي؟ ركز معايا. المقلوب عاملة كده يا جماعة، بتقرب بس من هنا بتقرب، ونفس الشيء بتقرب من محور ايه؟ محور اكس بالمثل تحت. طيب الدالة يا جماعة لما تقرب من 12 من ناحية اليمين جاية كده اهي، رايحة فين؟ رايحة لموجب ما لا نهاية فوق. فلما نقرب منها يا جماعة من 16 برضه من ناحية اليسار الدالة بتنزل لتحت عند سالب ما لا نهاية، يبقى النهاية اليمنى موجب ما لا نهاية، النهاية اليسرى سالب ما لا نهاية، مختلفين، إذا هي غير موجودة أصلا. فشرط وجود النهاية إن النهاية اليمنى تساوي النهاية اليسرى، النهاية اليمنى هنا موجب ما لا نهاية واليسرى سالب ما لا نهاية، أقول له إيه؟ غير موجودة أصلا. طيب السؤال بعد كده يا جماعة رقم 8 ده لما معادلة التعريف بيقول لي إن إيه يا شباب؟ اف الاف وإكس بتساوي إكس تربيع زائد 5 لما إكس لا تساوي سالب 2 أو بتساوي صفر لما إكس بتساوي سالب 2. زين ليميت اف إكس يا جماعة بتساوي كام؟ على سالب 2 بتساوي كام؟ طب دي الأول يا جماعة تكمل الرسم، أرسم دي إزاي؟ عارفين طبعا الإكس تربيع رسمتها عاملة كده، حرف اليو. طب إكس تربيع زائد 5 لا عاملة كده يا جماعة، أطلع فوق عند الخمس وانزل نفس الشيء كده، تمام؟ بس خلي بالك قال لك هنا إيه؟ قال لك بتساوي صفر لما إكس بتساوي سالب 2 يا جماعة، عند سالب 2 سالب 2 مثلا تكون هنا مثلا سالب 2 الدالة هتساوي صفر، أعملها كده موجودة كده. واضح يا شباب؟ طيب النهاية كده يا جماعة لما إكس تقرب من سالب 2 ناحية اليمين هتساوي كام؟ هتساوي الرقم أطلع فوق كده قصادها كده الرقم ده، ناحية اليسار نفس الشيء بالظبط. طب هنا يا جماعة كام بالظبط؟ أعوض مكان الإكس بسالب 2 يا جماعة، يبقى سالب 2 تربيع زائد 5، يعني 4 زائد 5 بتساوي إيه؟ بتساوي 9. طبعا ده اللي عند لها نهاية، لها نهاية من ناحية اليمين لها قيمة، ناحية اليسار نفس القيمة يا جماعة، اللي هي عندك كام؟ عندك 9. سؤال 9 ليميت إكس زائد 2 يا جماعة، طبعا دي اللي جايب لك القيمة المطلقة. نتكلم بس عن الأول، القيمة المطلقة يا جماعة ده الإكس ده بتساوي إيه؟ بحب أعرفها، هتساوي إما إكس لو إكس أكبر من أو تساوي صفر موجبة يعني، أو بتساوي صفر، أو بتساوي سالب إكس لما إكس أقل من صفر، يعني لها قيمتين. طب هنا يا جماعة المقدار ده كده خلي بالك، قيمة مطلقة إكس زائد 4 لها برضه قيمتين صح؟ إما تكون إيه؟ إما تكون إكس زائد 4 أو إكس زائد 4 بس في بره سالب، هنا سالب على الكل. إمتى الكلام ده؟ لو ده كله أكبر من صفر، لما أقول لك كده إكس زائد 4 أكبر من أو تساوي صفر معناه إيه؟ ولا طرف تاني بإشارة مخالفة، يبقى لما الإكس أكبر من كام؟ من سالب 4، وهنا لما إكس أقل من سالب 4. هكتبها كام مرة تانية؟ الدالة دي برضه معلش، أقول له كده دي بتساوي ليميت طبعا اللي فوق يا جماعة لو ده موجب هيبقى مع موجب تاني راح مع بعض، أصبح بتساوي بس إكس زائد 2. إمتى الكلام ده؟ قلنا من شوية لما الإكس أكبر تساوي سالب كام؟ 4. طيب لو دي سالب يا شباب، دي سالب إكس زائد 4 هيروح مع دي يبقى بس السالب بس تفضل سالب في الكلام ده، يبقى سالب في إكس زائد كام؟ 2. إما أدخل إشارة كده أخرى لازم هي إمتى لما إكس أقل من سالب كام؟ 4 يا جماعة. طيب النهاية بتساوي إيه يا جماعة في الحالة دي؟
خلي بالك قال لك هنا ايه؟ اكس تقول سالب 2 وفوقها كده شرطه، دي معناها ايه؟ من ناحيه اليسار. دي معناها من ناحيه اليسار يا جماعه. فين اليسار؟ اللي اقل من سالب 4 يسار. اعوض هنا في دي، نحط مكان اكس بس سالب 2، يبقى سالب 2. طبعا انا غلطت، هي سالب 2 واحده، سالب معلش سالب 4 انا اسف، اكس راح سالب 2 سالب 4 سالب 4 زائد 2 يا جماعه. سالب 4 زائد 2 بسالب 2 مرة كمان سالب، يبقى سالب 2 يعني هتساوي موجب كام؟ 2. سؤال 10. قيمة ساين 5 إكس على ساين 4 إكس. يا جماعة إكس تقول إلى صفر، عندي قاعدة مهمة جدا بتقول لك يا جماعة اكتب القاعدة مساحة تاني، إن ليميت ساين إكس على إكس إمتى؟ لما إكس تقول إلى الصفر، تقرب من الصفر، دي بتساوي 1. يا شباب يبقى انا هحاول اخلي دي بنفس فكره دي بالظبط يا جماعه. ساين اكس على اكس، لاحظ عندك هنا اكس هنا اكس زيها بالظبط. طيب هعمل هنا ايه؟ هقول له هتساوي ليميت برضه يا شباب هون اللي فوق ساين 5 اكس. طب عايز اعمل يا جماعه تحتها اكس كده عادي، لان هقسم برضه تحت على اكس، وفوق يا جماعه ساين 4 اكس. عملت لها اسم بس قسمت البسط والمقام على كام؟ على اكس. طب دي واحده واحده كده. هنا يا جماعة الزاوية ب5 إكس، هنا إكس بس بسيطة، اضرب هنا في 5 وهنا يا جماعة في 5، يبقى كده ضربت وقسمت على 5 بالظبط. هنا 4 إكس هنا إكس، اضرب هنا في 4، وبره يا جماعة هنا كام؟ 4. عارفين طبعا إن ساين 5 إكس على 5 إكس دي بتساوي 1، وساين 4 إكس على 4 إكس برضه بتساوي يا جماعة 1. يبقى الحل النهائي هتساوي عندك كام؟ 5 في 1 ب5، 4 في 1 ب4، يبقى 5. السؤال رقم 11 بيقول لك ايه؟ given limit لما اكس تقرب من الصفر من ناحية اليسار، اهي يسار بتساوي ال 1، النهاية اليسرى بال 1، والنهاية يا جماعة اليمنى الموجبة يا جماعة بتساوي ال 2، وال 1 لا تساوي ال 2 لا تساوي، معناها ايه؟ النهاية اليمنى لا تساوي النهاية اليسرى، إذا طبعا غير موجودة أصلا، الدالة غير موجودة، قال لك أهو doesn't exist. كلامك صح، ترو من بدري. سؤال 12 ليميت لما اكس تقرب من النهاية يا جماعة 3 على اكس ناقص 1، 3 على اكس ناقص 1، عارفين طبعا لما بتقرب ما لا نهاية 3 على ما لا نهاية بكام؟ هيديني صفر، أي حاجة على ما لا نهاية يا جماعة بتساوي صفر، يبقى صفر ناقص 1 هيدينا سالب 1. ليميت لما اكس تقرب يا جماعة من سالب ما لا نهاية اكس تربيع، طبعا دي لها قاعدة مهمة جدا قلناها قبل كده يا جماعة. القاعدة ديت لو درجة البسط أكبر من درجة المقام وأنت مغمض بتساوي ما لا نهاية، لو درجة المقام أكبر بتساوي صفر. تمام كده؟ هنا نقول الدرجة التانية الدرجة التالتة المقام أكبر يا جماعة يبقى بتساوي صفر، سواء دي سالب ما لا نهاية أو موجب ما لا نهاية، نفس المعنى بالظبط. السؤال 14 يا جماعة بيقول إيه؟ ليميت 10 على إكس تربيع ناقص 4. طبعا دي اسمها دالة يا جماعة، دي الدالة المقلوب، خلي بالك دي مقلوب ولكن في تربيع عندك أهو متربعة. معناها إيه يا جماعة التربيع ده أهو؟ هتبقى دي دالة غير معرفة إمتى؟ هل عند 4؟ لأ، لما إكس بتساوي 2 أو سالب 2، فرق يا جماعة بين مربعين أهو موجب وسالب. هنا 10 أجيب له خط التقارب الرأسي، لو أرسمها كده عندي يا جماعة خط التقارب رأسي عند إكس بتساوي كام؟ 2، وخط تقارب رأسي تاني عند إكس بتساوي سالب 2. طب كيف الرسمة يا شباب؟ الرسمة عاملة كده، خلي بالك احفظ المعلومة كويس جدا زي كده. هنا كمان يا جماعة زي كده، ما بين الجذرين يا جماعة عكس، تمام كده؟ عكس تحت، رايح لفين؟ لسالب ما لا نهاية تحت، هنا رايح لموجب ما لا نهاية، موجب ما لا نهاية. طب نشوف القاعدة بيقول لك إيه؟ لما إكس تقرب من 2 من ناحية اليمين موجب أهي، 2 يا جماعة موجب أهي، كده جاية كده، كده رايحة فين؟ طالعة لفوق، يبقى رايحة موجب ما لا نهاية، اختار موجب ما لا نهاية. طيب سؤال 15 يقول لك the horizontal asymptote اللي هو خط التقارب يا جماعة الأفقي، خط التقارب الأفقي horizontal، ده اللي أنا بجيبه إزاي؟ خلي بالك أنا عشان أجيب خط التقارب دالة كسرية أعمل إيه؟ لا أشوف درجة البسط والمقام،
لو درجة البسط أكبر من المقام، تمام كده، يبقى التقرب عندي لا يوجد. طب لو العكس، المقام يا جماعة هو الأكبر من البسط، يبقى عندك الواي بتساوي صفر، دخلت التقارب الأفقي. طب لو مساويين مع نفس الدرجة بالظبط، لو نفس الدرجة البسط يساوي المقام، ايه اللي بيحصل؟ آخد معامل الرئيسي فوق مقسوم على المعامل الرئيسي تحت. يعني مثلا كمثال زي دي كده، مثلا معاك المثال دي دالة زي كده مثلا، البسط الدرجة الأولى، المقام الدرجة الأولى صح؟ آخد معامل ده اللي هو 1 تحت كام؟ 16، يبقى 1 على 16. طب نفس الكلام هنا يا شباب، خلي بالك ده مدرج كمان على البسط، في تربيع وفي اكس تربيع، خلي بالك في جذر واكس تربيع، تمام؟ الجذر التربيع يبقى دي بالدرجة الأولى يا جماعة. اطلع بره التسعة، بره الجذر، خلي بالك مثلا إيه؟ قيم مطلقة لجذر 9 اللي هو معامل يعني يا جماعة، قيم مطلقة لجذر 9 يا جماعة هتساوي موجب وسالب كام؟ موجب وسالب 3، والمقام 4، يبقى الحل موجب وسالب كام؟ 4، 3 على 4 يا جماعة. ليه قلت كده؟ لأن درجة البسط الدرجة الأولى إن الجذر يروح مع التربيع، والمقام مرة مع نفس الدرجة. في حالة تساوي الدرجات هاخد المعامل الرئيسي فوق مقسوم على المعامل الرئيسي تحت. طيب هنا يا جماعة نفس قاعدة الخط التجرب الأفقي، هي قاعدة مين؟ النهاية عند لا نهاية يا جماعة. اهي هنا البسط من الدرجة الأولى والمقام برضه من الدرجة الأولى يا جماعة. هاخد معامل البسط هو الواحد مقسوم على معامل كام؟ المقام اللي هو 16 يا جماعة. الحل 1 على 16. سؤال 17 ليميت لما اكس تقرب من ما لا نهاية. تلاحظوا يا جماعة درجة البسط أكبر من درجة المقام، صح كده؟ يعني طبيعي أقول لك بس هو موجب ولا نهاية، ولكن في حتة مكيرة هنا، إن التربيع هنا تربيع، وهنا إكس واحدة أس واحد، وهنا في سالب، معناته في المقام في عند رقم إيه؟ سالب يا جماعة. ما لا نهاية وما لا نهاية صحيح، ولكن في سالب هنا، واضح؟ هتخلي النهاية في الآخر سالب ولا نهاية، يبقى الحل عندك صح يا شباب، صح سالب ولا نهاية. السؤال اللي بعده سؤال جميل برضه، يقول use the graph below to estimate لتقدير النهاية يا جماعة اهي لما اكس تقرب من 3 من ناحية اليمين. فين يا جماعة 3 اهي؟ طيب من ناحية اليمين أنا جاي كده من ناحية اليمين اهي، بتساوي كام؟ هي نفسها، لا طلعت ولا نزلت، لا طلعت فوق ولا نزلت تحت، خلاص يبقى بتساوي كام عندك؟ بتساوي صفر، عند الصفر. أقول له الحل تساوي إيه؟ صفر. هنا زي فيرتيكال اسيمبتوت اللي هو خط التقارب الرأسي. ده يا جماعة أجيب الرأس إزاي؟ اللي يخلي المجال ده هو نفس المجال بالظبط، كلمة خط التقارب الرأسي بالنسبة للدالة الكسرية هو مجال الدالة، أجيبه إزاي يا جماعة؟ اللي يخلي المقام بصفر، لو إكس ناقص 3 بتساوي صفر، يبقى إكس بتساوي كام؟ موجب 3. وده قاعدة كويسة جدا، مهمة جدا. أي فيرتيكال يبقى إكس، أي هوريزونتال يبقى يا جماعة يبقى واي بتساوي، تمام كده؟ ليميت لين إكس لما إكس قرب من صفر يا جماعة بتساوي ما لا نهاية، صح ولا غلط السؤال ده؟ السؤال ده يبان لو أنت حافظ كويس شكل رسمة اللين أو اللوج، ونفس اللي عملنا بالظبط يا جماعة. الرسمة عاملة إزاي اللين أو اللوج يا جماعة؟ بالمنظر ده كده، بتقرب من محور واي طلع كده يا جماعة إلى ما لا نهاية. لما إكس يا شباب تقرب من الصفر ناحية اليمين وأنا جاي كده ناحية اليمين، راح فين؟ نازلة لتحت، يبقى راح لسالب ما لا نهاية. يبقى الرسمة يبان لك كل حاجة. طبعا ده سالب من النهاية، هنا قال لك موجب من النهاية يا جماعة، طبعا يبقى إجابته إيه؟ خاطئة، الإجابة هنا خاطئة. ده متعدد التعريف، واللي إذا فانكشن اف اوف إكس بتساوي إكس تربيع لو إكس أقل من أو يساوي 5، وبتساوي إكس زائد سي لو إكس أكبر من كام؟ من 5. طيب the number c so that is continuous. طب يا جماعة continuous إيه اللي بيحصل؟ continuous بتكون دالة من ناحية اليمين اللي هي دي تساوي الدالة يا جماعة من ناحية اليسار، بتساوي كمان قيمة الدالة. في الكونتينوس يا جماعة لازم تساوي قيمة الدالة، في النهايات لأ. معناها يا جماعة لو عوضت ب5 هنا هتساوي التعويض ب5 هنا، عوض كده ب5 يبقى 25، 5 تربيع ب25 يا جماعة هتساوي هنا 5 زائد س. طبعا قلت هنا إيه؟ إكس تربيع هتساوي إكس زائد س، عوضنا بس ورا الطرف التاني يا شباب، يبقى س هتساوي 25 ناقص 5
بتساوي 20. اختار 20. السؤال 22 يقول لك if y بتساوي 4 كوزين x على x زائد 10. الدالة يا جماعة then the function is continuous متصلة فين؟ منين اللي فين يا جماعة؟ متصلة عند أي قيمة x. طبعا حط مكان x أي قيمة إلا اللي تخلي المقام بتساوي صفر. إيه اللي يخلي المقام بصفر؟ لو x بسالب 10 يبقى جميع الأعداد ما عدا سالب 10. بس كده يا جماعة. أختار any polynomial is continuous. صح طبعا. أي جماعة كثرة حدود متصلة على مجالها طبعا على مجالها. هقول لك إيه is continuous everywhere that is a continuous on R. صح يا شباب؟ صح متصلة على مجالها R. طب إيه هي يا جماعة البولينوميال عشان بس تفتكرها بس. أي دالة يا جماعة بالمنظر ده كده مثلا إكس أس 4 مثلا زائد 2 إكس تكعيب زائد 3 إكس تربيع زائد إكس زائد 1 مثلا زي كده. اسميها بولينوميال كثرة حدود. تمام كده؟ دايما متصلة على مجالها على جميع الأدوار الحقيقية يا جماعة. على مجالها وجميع الأدوار الحقيقية. الدالة يا جماعة تان نهاية دالة تان لما إكس تقرب من باي على 2 من ناحية اليمين بتساوي سالب باي. نعرف الكلام ده إزاي؟ لازم نكون عارف شكل دالة التان. طب كيف يا جماعة رسمة التان؟ بالمنظر ده. ركز معايا. هنا مثلا باي على 2 هنا سالب باي على 2 هنا باي هنا سالب باي. تلاحظوا يا جماعة تان ال 180 تان 180 يا جماعة تان أو تان باي بتساوي صفر. ده اللي عملت يا جماعة صفر. معلش الرسمة طلعت أي كلام بالمنظر ده كده. وعند تان صفر برضه بإيه؟ بصفر. وهكذا يا شباب بالمنظر ده كده. تان سالب باي برضه نفس الكلام أهي سالب باي. طيب هنا يا جماعة خط أسميه خط تقارب. هنا كده عند الباي على 2 ده الدالة بقرب منه بس ما تنطبق عليه. كذلك هنا عند الباي على 2 خط تقارب سالب باي على 2. لما الدالة يا شباب تقرب من الباي على 2 من ناحية اليمين كده راح أبين الرسمة نازلة لتحت عند سالب ما لا نهاية. يبقى إجابة إيه؟ إجابة صحيحة. سؤال 25 if of x is continuous. طالما قال لي continuous يا شباب يبقى قيمة الدالة أو نهايتها من ناحية اليسار تساوي نهايتها من ناحية اليمين بتساوي قيمة الدالة عند نفس النقطة. طيب from the left at x بتساوي كام؟ سالب 5. لما يحصل سالب 5 ما صارتش ذات. النهاية من ناحية اليسار بتساوي كام؟ 2. طالما النهاية من ناحية اليسار يا جماعة بتساوي 2 يبقى برضه قيمة الدالة عند x بتساوي سالب 5 بتساوي 2 برضه. تمام كده؟ يبقى احنا قلنا شرط النهاية يا جماعة شرط الاتصال شرط الكونتينوس إن الليميت f of x لما x تقرب مثلا من السي من ناحية اليمين هتساوي الليميت الدالة x تقرب من السي من ناحية اليسار بتساوي كمان ال f of c. ده شرط يا شباب شرط الكونتينوس لأي دالة. النهاية اليمنى تساوي النهاية اليسرى تساوي قيمة الدالة. فهنا قيمة الدالة عايزة مطلوبة. النهاية اليسرى قال لي بتساوي سالب كام؟ بتساوي موجب 2. يبقى برضه قيمة الدالة بتساوي موجب 2. أرجو إن يكون الشرح سهل. لو لك أي ملحوظة حاول تتواصل معي. سؤال 26 إذا فانكشن أو 1 على إكس اللي هي دالة يا جماعة مقلوب. is this continuous at إكس بتساوي صفر؟ طب ما طبعا غير متصل على النقطة. طب ليه يا جماعة؟ رسمتها أصلا عاملة كده. الرسمة عاملة كده يا شباب. بتقرب من هنا ومن هنا عاملة كده بالظبط. عند الصفر يا شباب لما قرب من الصفر من ناحية اليمين الدالة بتساوي موجب ما لا نهاية. لما قرب من الصفر ناحية اليسار الدالة بتساوي سالب ما لا نهاية. يبقى الدالة يا جماعة عند الصفر أصلا غير معرفة. النهاية اليمنى لا تساوي النهاية اليسرى. إذا الدالة غير موجودة أصلا وغير معرفة كمان. وقال لك إذا نوت إيه عندك هنا يبقى صح. ليميت إي أس إكس لما إكس تقرب من النهاية برضه لو أنت حافظ شكل الإي أس إكس يا جماعة أو بمعنى أصح دالة الأسية بشكل عام. الأسية اللي هي معكوس دالة اللي هي اللوغاريتمية اللي هي عاملة كده. دي يا جماعة الأسية أهي. طبعا هنا صفر وإيه؟ صفر وواحد. لما قرب لما إكس تقرب إلى موجب ما لا نهاية يا شباب كده موجب ما لا نهاية. الرسمة رايحة فين؟ طالعة فوق لحد موجب ما لا نهاية. اختار موجب ما لا نهاية. فتحاول تحفظ الدالة الأم لكل إيه؟ لكل
دالة. ليميت جذر 11 بتساوي كام؟ طبعا ده ثابت. ليميت ثابت يا جماعة لأي عدد هنا أيا كان عامل ازاي بتساوي الثابت نفسه. بتساوي الثابت نفسه يا شباب. طالما هو ثابت. سؤال 29 the function of x بتساوي root 16 minus square x. طيب واللي هنا is discontinuous on the interval، يعني يا جماعة غير متصلة أو غير متصلة في الفترة اللي هي ده جذر. أجيب المجال إزاي يا جماعة؟ مجال الجذر ما تحت الجذر اللي هو 16 ناقص إكس تربيع لازم يكون أكبر من أو تساوي كام؟ صفر. طب أحلل ده يا جماعة، أما أحللها تبقى 4 ناقص إكس و4 زائد إكس. طبعا ده فرق بين مربعين صح؟ الجذرين عندي كام وكام؟ الجذرين عندي عبارة عن سالب 4 موجب 4. عندي قاعدة ما بتقول لك إيه؟ بتقول لك ما بين الجذرين الجزء ده يا جماعة عكس إشارة إكس تربيع. إكس تربيع إشارتها سالبة تحت الجذر يا جماعة، يبقى هنا موجب يا شباب. إذا اللي بره يكون إيه؟ سالب. طبعا سالب تحت الجذر ممنوع يا جماعة، مرفوض، غير معرف. تمام كده؟ يبقى هي غير معرفة منين؟ من سالب ما لا نهاية لحد سالب 4، وكمان تحت من موجب 4 إلى موجب إيه؟ ما لا نهاية. دي يا جماعة دي اللي هنا غير معرفة خالص. اختارها اللي هي إيه؟ ألف أو إيه؟ إذا فانكشن أوف إكس يعني دالة متعددة التعريف بتساوي إكس زائد 2 لما إكس أكبر من أو تساوي 1، وبتساوي إكس تربيع لما إكس أقل من 1. قال لي هنا يا جماعة خلي بالك continuous from the left at إكس بتساوي 1. لما إكس يا جماعة تساوي 1 الليفت عندها اللي هو ده. خلي بالك أنا حبيت أرسم الرسمة أصلا دي. هنا الواحد يا جماعة خلي بالك إف أوف 1 بتساوي كام؟ عوض كده ب1 زائد 2 يديني 3. 1 2 3 يا جماعة 3. تمام كده؟ عوض مثلا ب2 هيديني 4. طبعا ده اللي إيه؟ خط مستقيم يا جماعة كده زي كده. هنا معرف. هبدلها يا جماعة التانية من إكس أقل من 1. خلي بالك أقل من 1 بس أوكي. طبعا هي دالة الإكس تربيع عاملة حرف اليو، في الأصل عاملة حرف اليو كده يا جماعة اليو، لكن مش هكملها كلها. عند الواحد بس هتقف. هنا عند الواحد غير معرفة خلي بالك 1 تربيع ب1 أهي. والرسمة بتكمل برضه الرسمة هي بالمنظر ده كده يا شباب. شوف كده بقول كده continuous from the left at x بتساوي 1. لما x بتساوي 1 يا جماعة بتكون دالة متصلة. طبعا هي مثلا صحيحة. continuous from the left. طيب أول اختيار يا جماعة بقول لك إن إيه؟ ال A كنت أول واحد بقول لك continuous from the left at x بتساوي 1. قلنا يا جماعة شرط الاتصال إن الدالة بتكون معرفة عندها بتكون نهاية اليمنى وتساوي النهاية اليسرى. معرفة هل هي معرفة عند الواحد أصلا؟ لا، تبقى مع الواحد يا جماعة معرفة بس من ناحية اليمين، مع ناحية اليسار غير معرفة. صح كده؟ يعني عند واحد بتساوي 1 صح، ولكنها غير معرفة عند نقطة 1 نفسها، يبقى الإجابة دي غلط. طب هنا قول لي مثلا ب discontinuous at x بتساوي 2 غير متصلة عند x بتساوي 2 يا جماعة. x بتساوي لا متصلة فعلا، هي اليمنى بتساوي النهاية اليسرى بتساوي 4. اليمنى عند 2 يا جماعة بالظبط عند 2 اليمنى أو اليسرى بتساوي الرقم ده. طيب 3 continuous from the right at x بتساوي 1. طيب هنا يا جماعة من ناحية اليمين، من ناحية اليمين يا شباب لاحظوا كده معايا الدالة معرفة عند واحد ولا لأ؟ معرفة أهي، ومتصلة عند واحد من ناحية اليمين ولا لأ؟ متصلة برضه معرفة عشان من ناحية اليمين. إذا إيه؟ هنا دي الصح، دي الإجابة الصح. شوف كده الاختيار الأخير continuous at x بتساوي 1. هينفع يا جماعة نقول له متصلة عند نقطة؟ متصلة عند نقطة طبعا لأ. النهاية اليمنى غير النهاية اليسرى. هنا معرف ناحية اليمين وغير معرف ناحية اليسار. والسلام عليكم ورحمة الله.